هنعمل مع بعض النهاردة وصفة هايلة من المطبخ الهندي، وهي جمبري بالكاري. دي المكونات بتاعتنا جهزناها، ويلا بينا على النار طاسة نحميها ونحط فيها زيت زيتون. ننزل بالبصل المفروم بتاعنا، نقلبه تقلبتين، وبعد كده هننزل بالثوم المفروم. هننزل كمان بشرايح الطماطم وشرايح الفلفل الحار. هنقلبهم تقلبتين مع بعض. هنتبل بالملح والفلفل، وبعدين ننزل بمقدار تقريبا كوباية مية. هنغطيهم ونسيبهم دقيقتين على النار. بعد كده هنفرمهم في الكبة ونرجع ننزلهم تاني على النار يكملوا تسوية. هننزل بالتوابل: شطة حمراء، كركم، كاري، جرام مسالة، كمون، ونقلب كل المكونات دي كويس مع بعض. هنحط حليب جوز الهند، لو مفيش استبدليه بالحليب العادي. ننزل بقطع الجمبري بتاعتنا ونديها تقليبة في الصوص ونغطيها لمدة 3 دقايق، ونزين بعد كده بالكزبرة الخضراء. هنحط الجمبري في طبق التقديم المناسب، وعملنا معاه رز بسمتي أبيض، ويلا ناكل من جوه الحلة.